بدنا نفتح محل كوافير عن جديد. ايه مرحبا، كيفكم؟ أنا زيزي، رجعت لكم بفيديو جديد. شو الفيديو الجديد؟ الفيديو هو في عنا آلة مشان نلف فيها شعرنا، هلا رح أورجيكم إياها. شو هي يعني؟ كيف بإيدك؟ لا. لكن بهيدي. حلوة كتير. بعدين على لون بنطلون بيجاما. يلا كيف تشتغل؟ هلا أول شي رح أحط هيدا الخيط هون مشان فيني لف الشعر فيها مشان تزبط. أول شي لف هي على هي. مين الكوافير هلا يلي بده يشتغل لك شعرك زيزي؟ بابا. wow، أنا كوافير هلا؟ يلا لنشوف. ناخذ خصلة. في أملات عم هيك لشوف؟ لا ما في. بنحطها بهذا المشبك، بعدين بنسحبها من هون بهي الطريقة ونبلش. طبعا اول وحده ما راح تكون كثير مزبوطه لحتى نتعلم عليها مزبوط. هلا بنعمل stop وبنجرب خصلة ثانية. هلا رح ناخذ خصلة من الجهة الثانية، كمان بنحطها بالمشبك، بس رح نجرب هلا نخلي اللون الشفاف من جهة الشعر لنشوف اذا بيطلع ازبط. نسحب الخصلة ونبلش نكبس، ما بتشتغل، نكبس ما بتشتغل. للمرة الرابعة بنرجع نجرب الخصلة. يلا لنشوف. برافو أنا. طب هلا كانت شوي عم تشتغل. لا هي بطيئة شوي بس ما بعرف ليش. لا هلا عم تعمل؟ ماشي. هلا عم نعيد الجدولة الأولى مثل ما انتم شايفين، طالعة حلوة كثير كثير. ويسلموا أنا، يسلموا يا بابا الحلو. بدنا نفتح محل كوافير عن جديد. ايه؟ شو بدنا نسميه؟ زيزي؟ زيزي وبابا. زيزي وبابا. هلا بنقطع الخيط بالمقص يلي ما بيقص. فرجيهم كيف حلوين. حلوين زيزي؟ ايه كتير حلوين. تعي نشوفهم على الضوء شوي. wow يسلموا بابا. دياتك. يلا تعي نروح مشوار، تعي نروح مشوار.